خلق وفي خلق ولم يناله في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديام وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بليغ النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دعم ادعته النصارى في نبيه واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يناله في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديام وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بليغ النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دعم ادعته النصارى في نبيه واحكم بما شئت مدحا في تحكيم وانسب إلى